سيارتك ديما موسخه، الغبره ولفتاتها بلوك، والوقت والمال ما كاش باش تديها للافاج. جبنا لكم الحل السريع مع المكنسه اليدويه اللاسلكيه للسياره والمكتب وحتى المنزل، مع الميني اسبيراتور ريسوفلور. قول وداعا للغبار والحساسيه واهلا بالنظافه الفوريه. يجي فيه رؤوس متعدده اللي تسهل عليك المهمه، وقوه شفط عاليه كما راكم تشوفوا في الفيديو، وهذا كامل بسعر خيالي، والتخفيض راهو لمده 3 ايام، كميه جد محدوده.